سلام. اليوم كانت عندي قضية وخرجت تعشيت برا، وقلت لازم نصور هذا الفيديو، لازم نتخلص من هذا الكسل اللي راني فيه ونصور الفيديو. Voilà، كما راكم تشوفوا هنايا رانا في ال restaurant، demandينا بيتزا panachée وتاكوس مرقاز ومقلوب poulet وقرعه ما وقرعه كوكا. C'est bien sûr تعشينا، خلصنا حتى تخمنا، بزاف هايلة وبزاف بنينه. Voilà، هنا خلصنا العشاء، يعني تقريبا قربنا نخلصو. من بعد طلعنا للزواغي، قعدنا فيها شويه. اللي يسكنوا في قسنطينه راهم على بالهم زواغي. هنايا راح ولدي يلعب شويه، من بعد حكينا شيخنا. هنا ولدي ما خلانيش ناكل خلاص، قال لي لازم انا تاني ناكل معاك. Voilà، كما راكم تشوفوا هادو هما مشترياتي، ما قدرتش نصور لكم puisque كان طفل في يدي وعجزت نصور لكم. هنا شريت هاد شابو، شريت هاد الواقي الشمسي، وشريت stick هذا عجبتني ريحته بزاف هايلة وقلت نجربو بالكش مليح. وشريت هاد ال rouge à lèvres تاني عجبني لونه بزاف هايل البحر. وشريت هاد الترباقه، ان شاء الله غدوه رايحة نروح للبحر واكيد راح نصور لكم فيديو. وشريت هاد القندوره mais ما لقيتش فيها حزام، ومن بعد خططت وقلت لازم نقصلها في الطول وندير لها حزام ونشوف كيفاش تجي. هذه هي مفتوحة، واش رايكم فيها؟ Voilà، هنايا راني جربت لكم هاد ال rouge à lèvres، شوفوا بزاف هايل. Voilà، ان شاء الله يعجبكم.